القوره بعمل نص لفه بالشكل ده كده، واخد ايده كاني بسلم عليه، اجيبها هنا ما اقوموش، واقوم ماسك صباعي هنا والاربعه هنا، واجيب رجلي دي ورا، اركب على الكوع، سن البرجل اللف اهو، وثانيه زي ما انا عايز افنش كده، وانزل ايدي. لو عايز اعملها ادفانس وانا هنا واقوم واخد دي على طول بالشكل ده كده، ممكن ارميه اقوم ايه هنا اقرص عليه بالشكل ده كده، ومن هنا لو عايز اشتغل عليه كوره بيزك هنا، ممكن اوقف ممكن ما اوقفوش، ممكن هنا واكمل على طول على الارض. بالشكل ده او بالشكل ده، وارميهم فيه او الفه اشتغل عليه كوره، الفه بايه بالشكل ده، اديله قلم يلف غصب عنه. فانا